السلام عليكم متتبعينا الاوفياء، الزبائن الكرام، خوتنا العزاز، les amis تاعنا، احبابنا، نحييكم من حداد الحداد كالعادة والعواد. خوتنا محل Printemps، toujours toujours جديد. خوتنا طلعوا معنا، طلعوا معنا، بارطاجيونا هذا ال live. خوتنا الله يحفظكم، المحل متواجد في تيارت، l'académie، رقم المحل 31 في ال Printemps. خاوتي جبنا لكم rideau خوتي، عندنا قاعده، عندنا rideau كوزينه، rideau 3 pièces. اطلع معنا بخوتنا باش نبداو معكم اليوم، ما تراطيوناش. راهي دخلتنا قاعدة بزاف شابه تاني، les panneaux في الجدد ما شاء الله، كاين les rideaux بزاف شابين. طلعوا معنا خوتنا برك، بارطاجيو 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 بارطاجيو. rideau بزاف، les panneaux بزاف شابين، هاك روعه الله يبارك، les motifs كاع جدد، وعندنا les rideaux تانيك حاجة شابه. عندنا les rideaux تانيك ما شاء الله، دخلونا الخطرة هذيا les panneaux، ربي يبارك، les panneaux ما شاء الله. نبداو عمي موح، نبداو بهذاك ولا بهذا؟ نبداو بهذا، نروح منه. وين؟ نبداو بهذا وين بعد ساعة نروح منه. نبداو بهذا، ب les panneaux هذا. حلو. هاو دخلنا ال panneau هذا شباب بزاف هذا ما شاء الله. انا طالعين، ربي يحفظك اختي، ما شاء الله، شكرا. كاين هذا les panneaux، deux panneaux خاوتنا، حاجة شابه ما شاء الله. هذا في جديد وفيه les couleurs تاني، هذا فيه les couleurs، فيه ال marron وعندنا ال gris تاعو، هاوليك بزاف شباب تاني، ربي يبارك، حاجة ما شاء الله. عندنا الباش تاعو تاني قوه، هاوليك ربي يبارك، وفيه ال grenat، وكاين ال grenat تاعو، الكرونه والباج وال gris وال marron، فيه quatre couleurs. زيد عندنا motif deuxième، عندنا هذا تاني فيه les couleurs شابين، هاولي فيه ال marron، فيه ال gris، هاولي فيه ال marron foncé، هذا marron choquant شباب تاني. هادو les panneaux خاوتنا، هادو les panneaux، هذا شو راه ال bleu شباب تاني، وعندنا الباش تاعو وفيه ال gris تاني، هذا تاني شباب بزاف، هذا فيه les couleurs تاني ما شاء الله. وعندنا motif جديد تاني هذا اخر، هاوليك حاجة شابة تاني، هاوليك فيه ال rose وفيه الباج، فيه الباج تاعو تاني، هاوليك كلام هذا شباب تاني، وفيه les couleurs ما شاء الله، هاوليك les panneaux top. عندنا les modèles هذا تاني دخل تاني شباب بزاف، هاوليك تعرفوا ال panneau هذا شباب بزاف تاني، فيه ال gris، فيه ال marron gris، هاوليك فيه ال gris تاني clair هذا، هاوليك فيه الباج، فيه الباج تاعو وفيه ال rose. هادو les panneaux خاوتي 220,000، هادو ما كامل les modèles اللي وريتكم دوكا كاع 220، هادو ما كامل 220. deux pièces. deux pièces، deux panneaux هاينا، هاوليك هاوليك métrage تاعو، هاوليك 230 82، هادو ما كامل 200، هادو 220,000، هادو les modèles كامل 220,000. هاوليك les couleurs ما شاء الله و les motifs في جدد روعة الله يبارك، هادو ما 220. هاوليك هبطنا هذاك بوك تاع ميمو، هنا الموديل هذايا، جبنا la pièce، عطيني تشوف هذاك واسمه، جبنا la pièce باش نهبطو هذا. عندنا موديل هذا ثاني شباب خاوتي روعة، هذا في ال uni قوة tissu تاع بزاف شباب، هذا ثاني ربي يبارك. هذا. هبطنا هذا، هبطنا هذا. هبطوا، عطينا. عندنا هذا الموديل ثاني شباب، هذا روعة، هذا شباب ثاني خشين هايل، هذا في ال uni شباب بزاف هذا، هذا شباب ثاني. اختي الله غالب صوتي نعيط، هذا واش راني قاعد نعيط، وسمحوا لي الله يحفظكم. هذا شباب ثاني، هذا 250 خاوتنا، هذا 250، هذا الموديل دار 250,000، هذا 250، وفيه les couleurs، فيه الباج هذا وفيه ال gris، gris clair، وهذا gris foncé تاعو، هذا 250، حاجة شابة، هذا 250,000. وعندنا هذا الموديل ثاني فيه les couleurs، فيه الباج، هاو الباج تاعو صح، هذاك blanc cassé، blanc cassé، وهذا الباج، هاو الباج ديالو، فيه ال rose، هذا ال rose ثاني هاوليك، وفيه ال gris، وفيه ال gris تاعو gris clair، هذا ال gris تاعو، deux panneaux خاوتي، هذا 220 ثاني خاوتي، 220,000 صح. عندنا الموديل هذا الشباب اللي عجبكم كاع يتيك، هذا شباب بزاف ثاني بال doré قوة الله يبارك ما شاء الله، هاوليك هاوليك هذا gris بال doré شباب ثاني، هذا كاع حوسوا عليهم، هذا ال panneau بزاف شباب، فيه ال gris، فيه ال grenat، grenat بال doré toujours. هذا ال rose، ها ال rose تاعو بال grenat، بال doré، بال grenat بال doré، rose بال doré. وفيه الباج ثاني هاوليك بال doré. فيه quatre couleurs، فيه ربعة les couleurs. هذا quatre couleurs، هادو les couleurs تاعو. هذا 220 ثاني خاوتي، هذا 220 الف، هذا 220. les panoramas كامل 220، à part هذا برك اللي راهو 250. هذا 200، 280 الف، والله نسيت شحال، 250، 250. وهذا 220، هذا 220 الف، هذا ب 220 الف. les panneaux كاع 220، هاوليك 220. صح، نولو فتحنا ال panneau هذا. كاين عندنا، دخلنا ال panneau تاع 170 ثاني خاوتنا، او دخلنا ال panneau تاع 170 ثاني، deux panneaux ب 170. هاوليك تاع الموجة، هذا شباب ثاني، هذا بزاف شباب تاع الموجة. وفيه les couleurs، ندخلو les couleurs تاعو كاع شابين ثاني. تاع الموجة شباب بزاف هايل. هاوليك تجي قطيفة بزاف شباب، هاي تاع الموجة ما شاء الله. هاوليك وفيه les couleurs ثاني، هام les couleurs. في هذا الباج، وفيه ال grenat، ال grenat، فيه ال gris، فيه ال gris ثاني، او دخل فيه ال noir ثاني. اللي محوسو على ال noir دخل فيه ال noir خاوتي، هاو فيه ال noir. وفيه الباج هذا تاعو ثاني، الباج كذا. هامليك هذا 170 خاوتي، هذا 170 الف، 170، هذا 170 الف، 170 الف. صح عمي محسن، دخلنا في trois، نكملوا ال rideau. هيا راح صح، دخلنا ال rideau هذا خاوتي في الكبير هذا. فتحنا هذاك عمي محسن، دخلنا ال rideau هذا الكبير خاوتي، هذا العريض. هاوليك هذا في العريض، هذا ال rideau في العريض خاوتي. فيه les couleurs تاعو، هم les couleurs تاعو. فتح لنا حبه عمي محسن، هذا rideau. افتح هذا خاوتي، هذا في العريض خاوتي. دوك نفتح لكم حبه تشوفوها. فيه les couleurs تاني، فيه ال grenat وال gris، ال gris تاعو، فيه ال blanc cassé هذا، وفيه ال rose، هاوليك ال rose تاعو، وفيه الباس ثاني، ها الباس تاعو، وال marron، وفيه ال noir ثاني، هذا فيه ال noir. هام les couleurs تاعو. هذا rideau، هذا في الكبير خاوتي. ها كيفاش يجي هنا في الوسط، هذا في العريض، هذا في الموديل العريض. ها كيفاش يجي هنا في الوسط، ما شاء الله شباب بزاف. هذا شباب بزاف، هذا ما شاء الله. خوتنا هذا ال rideau دار 220، العريض هذا 220 الف. صح الله يبارك، عريض خوتي كبير. هاوليك دار 220 الف، بزاف شباب. ها من تحت كيفاش يجي تاني مخدوم، هاوليك من تحت هذا كيفاش يجي، 220 الف خوتنا هذا. وكاين الرخيص تاعو تاني يدير 160 الف. هاوليك عندنا الموديل هذا 160، وفيه les couleurs، فيه ال grenat، ال noir، ال rose، ال gris. هذا 160، كاين هذا 160، والكبير هذا 220. ال métrage ماشي كيف كيف، هذا عريض عليه، هذا 220 الف وهذا 160. خليه هنا معليش هنا. هذا 160 الف. وعندنا les modèles هكا تاني شابين في ال simple، حاجة شابه، 160 الف تانيك. فيه ال blanc وال blanc cassé، ها ال blanc cassé تاعو حاجة شابه تاني ما شاء الله. 160 الف هذا خاوت، 160، 160 الف. عمي واحد trois pièces، فتحنا حبه trois pièces، نكملو trois pièces. افتح لنا نشوف trois pièces. خلنا هذا trois pièces ثاني قوة بزاف شباب، الله يبارك، هذا روعه. وفيه ال vert اللي خصو ال vert، هاوليك هاو دخلنا فيه couleur ال vert، هذا اللي خصو ال vert هاو دخل. اسحاق مع العزيز، dédicace لاسحاق الناس بوسماعيل حبيبي. هاوليك خلنا ال trois pièces هذا ثاني في الواعر بزاف شباب. فتحنا les panneaux تاعو واقفين ما شاء الله. فتحنا تشامي موح من هيك، هاوليك فتحنا، نفتح فتح، روح عمي موح روح. هاوليك هذا بزاف شباب، هذا في ال trois pièces خاوتي، هذا في ال trois pièces. هاوليك الله يبارك ما شاء الله، هذا الله يبارك كبير، les panneaux تاعو كبار ما شاء الله، tissu تاعو الله يبارك روعه بزاف شباب. هذا فيه les couleurs، جاي في ال uni خاوتي، هاوليك uni شغل موجتي هنا شباب ثاني ما شاء الله، tissu تاعو بزاف شباب. الدخلاني تاعو هذا اللي جاي لداخل، هاوليك في ال blanc الله يبارك ما شاء الله. هدايا trois pièces شباب صح شباب. هاوليك كيفاش يجي à petits points هدايا. هاوليك الله يبارك، même ال rideau تاعو كبير خاوتي. هاوليك ال rideau تاعو تاني الله يبارك. هاوليك يجي هكذا هنايا، هاوليك شغل à petits points شباب بزاف. في ال blanc وعريض تاني كبير ال rideau تاعو، même les panneaux كبار خاوتي، les panneaux تاعو تاني كبار. وفيه les couleurs، ها فيه les couleurs، هاوليك فيه ال vert هذا، ها ال vert، ها فيه ال vert تاعو. دخلنا couleur جديد في ال vert، هاوليك كاين هذا la couleur ثاني الباج هادية، وفيه ال gris، هاوليك وفيه la couleur هادي ثاني شابة، فيه les couleurs ما شاء الله. كاين شباب هايل، هاي ال rideau هاي، كاين الباج تاعو ثاني. هادو هما les couleurs اللي فيه، وفيه هذا ثاني les couleurs تاعو كاع في ال uni في ال simple، حاجة شابة روعة الله يبارك. ها فيه ستة les couleurs ما شاء الله، les couleurs تاعو كاع شابين ما شاء الله. خاوتنا هاون خاوتي rideau هذا 3 pièces درت 350 الف، 350 في الكبير خاوتي، 350 الف ما شاء الله، كمية الله يبارك. صح دخلنا rideau كوزينة، فتحنا حبة، كاين تاع الباب وكاين تاع الطاقة خاوتي، او دخل rideau كوزينة في الباب والطاقة، افتح وفيه les couleurs ثاني. فتحنا حبة نتمع ميمو، فتحنا في الباب، او دخلنا rideau كوزينة خاوتي، باب وطاقة، هذه طاقة باب كبيرة. فتحنا تشوف هاوليك هذا تاع الباب طويل. هذا شنو اللي كاين noir اختي؟ rideau 3 pièces ما فيهش noir، ال noir كاين في les panneaux ولا في rideau وحده كاين noir. هذا تاع الباب خاوتي كبير، ها فيه les couleurs، فيه ال vert، فيه كاع les couleurs. ها ال marron، ها ال marron تاعو، فيه ال gris، ال vert، ها تاني فيه ال rose تاني، هاوليك فيه هذا اللوج هذا تاني، فيه ال orange تاني، وكاين les couleurs ال marron، فيه كاع les couleurs خاوتنا، كمية الله يبارك. ها فيه كاع les couleurs ما شاء الله، ها les motifs وكاع يتبدلوا les motifs تاني خاوتي تاع كوزينة. هذا تاع الباب خاوتي دار 70,000، هذا 70,000، هذا دار 70 تاع كوزينة تاع الباب. وعندنا تاع الطاقة تاعو خاوتي، اللي حاب يدير طاقة وباب هاني، كاين تاع الطاقة تاني، هذا الطاقة قصير، ها فيه les couleurs تاني كيما كبير كيما قصير، هاني اكثر من مع عمي موح. ها فيه ال marron وال vert، هذا ثاني ال orange، ال rouge، فيه كاع les couleurs، ال beige. ها قال شي كوزينتك. هذا الصغير دار 50,000 خاوتي، القصير دار 50,000، وتاع والطويل 70,000، تاع الطاقة 50 وتاع الباب 70,000. هاوليك noir، panneau noir دار 170 اختي، كاين panneau noir دار 170,000 تاع الموج هذا، كاين فيه noir دار 170,000 اختي. خاوتنا دخلتنا قعدة، هادي هذه القعدة تلبس ال vingt، مطرح ال vingt بزوج مخايط، كنتو كاع تحوسوا عليها هذه، ندخلوا les couleurs تاعها ما شاء الله، و les motifs ثاني شابين. هاوليك قاعدة بزوج مخايط. ها يا ميموح وين راح؟ خليتني ورحت عمي موح. هاوليك panneau noir اختي، هذا هو هاوليك تاع الموجه اللي قلت لك عليه، هذا هو ال noir. قاعدة. هذا هو. قاعدة. وين قاعد؟ ها مخايطها خاوتي، ها مخايطها، ها مخايطها، ها هو المطرح، فتحنا المطرح وفي les motifs خاوتي تبدل. لا ها المطرح تاعها تلبس ال vingt خاوتي، هذه المطرح يلبس ال vingt. هاولي هذه كل حاجة كاع كنتو تحوسوا عليها راهي دخلت، les couleurs ما شاء الله. هاولي les couleurs و les motifs، فيها ال marron، هاولي هذه شابه بزاف، ال grenat تاني فيها ال grenat تاعها بزاف شابه. هاولي هذه كاع 120. كاين اختي مرحبا بك ماشي مشكل كاين. هاولي هذه هي 120 القاعدة خاوتنا. دخل deuxième motif ثاني هاولي خاوتي فيه les couleurs، هاد deuxième motif تاعها هاولي كيفاش يجي. هاولي هذا ال motif ثاني واحد اخر، هذا 120 خاوتي، القاعدة هذه راهي كاع ب 120,000، 120. فيها ال grenat ثاني ال gris ب 120,000 خاوتي برك، 120 هذه هي 120,000. هاولي مطرح بزوج مخايط 120. وعندنا هذه ثاني 120، هاي شابه هذه ثاني، هاي هاي هذه بال doré شابه ما شاء الله. هاي هم خايطها خاوتنا 120 ثاني، هذه هي 120. تلبس المطرح ال vingt خاوتي، هذه تلبس المطرح ال vingt، هاوليك المطرح الصغير فيها ال grenat، فيها ثاني ال rose، هاولي هاو ال rose تاعها، وفيها الباج، هاو الباج ثاني، ال marron، هاو ال marron تاعها 120. ها هاي شابه ثاني هاد ال motif، مقروطات بزاف شباب، هادي 120، هاي ال gris تاعها خاوتنا. المهم القعدة راهي بقوة خاوتي، 120 في les motifs فيعيتيك و les couleurs، هامي 120. ربي يحفظك اختي، شكرا. بارطاجيونا بك ال live هذا خاوتنا، 120,000 هذا 120. هاي ودخلتنا تاني تاع 100,000، ربي يحفظك اختي، شكرا تعيشي. ودخلتنا تاني قاعدة تاع 100,000 نص نص هديه، هاي. هذه دخلت ثاني خاوتي، هاي فيها les couleurs كاع شابين. فيها ال gris، gris بال noir، وال beige، beige بال marron. عندكم هذا ال grenat بال beige وال vert بال beige. هذا هاني شابه ثاني، دي في ال uni، هذه 100,000. كاين couloir بمدورة، كاين couloir بمدورة اختي، 3 وال 4 متر وال 5. كاين les mesures، فيه les couleurs. هاوليك هذه، هاي لك خلاص، هاي المخدة تاعها، هاي المخدة تاعها. هذه في ال uni، هذه 100,000. ال uni راهي دير 100,000، 100,000 المطرح. قاعدة بزوج مخايد ب100,000. هذه 120,000، 100,000، 120، 100,000 خاوتي. هذه في ال uni 100,000، الأخرى 120,000 اللي قلت لكم قبيلة 120,000. هذه هي 100,000 خاوتي. مطرح كيف كيف، المطرح ال 20 تلبس خاوتنا، تلبس المطرح ال 20، هي تلبس المطرح ال 20، المطرح الصغير. هاي هذه 100,000. وعندنا هذه هذيك زوج ب150. عندنا القعدة هذه زوج ب150,000 ثاني. هذه القعدة هذه زوج ب150,000، قاعدة زوج ب150 ثاني، تلبس المطرح تاع ال 20 هذه. ومرحبا بكم خوتنا، المحل متواجد في تيارتك l'académie، رقم المحل 31 في ال Printemps. مرحبا بكم خوتي، السلام عليكم، شكرا.